أبا تجري استفتر حيال درقي أبا مقدس تفصم متقعتي درون زغصل كبير وجه روسيا يوكرين كمون أبا إثيوبيان روسيا استمزجبو قطبا بمعالتات كندي زيناتات نحس 14 كلتشحن 18 يوم سلام تخطاتلتي شادو ميديا زيناتات زعلت حزة قريبة لخو كمين أبا زيناتات مسجاركم شير سبسكرايب كم دوما كوب لينك كبروم لومي 14 حاسة كلتشحن 18 عامة مرت أبا كتما مقالة أبا سلسة بوتاتات دبداب درون كم استفزم منشتات شادو ميديا حبيرم كما حبريتاتهم منشتات تي دبداب أبا عد شمدحن كبابي دعرو اندا مريم سراواتن بتلمدو ازي سمين تواهيل أبا السواح حيلة أيرن كم زخوانا ايوم اتهم دبدابات أبا تمساسال ساعات مالتون رفاد ساعات حموشتا كم استفزمو تغليسم اتي أبا كبابي دعرو استفزم دبداب درون أبا منبر أبايتي كما زخونن بتي دبداب حمشته هسانات ركبوهم 13 سلامويان سبات مقدعتي كما زبصحهم comprehensive specialized hospital عيدر غليصو كبل تلفزيون تግራይ صبصيبم كبه منغوزيوم توم شوعت سبات كبه حدث درا كم زخونون تغليصوم أبا 41 وردتاتن 258 طابعتاتن تግራይ زخفه حدقا درق كم زغاطمه كوميشن مرر حسقات حدقا تግራይ افريتم أبا زبوتات دبوب مبراقن كفال زبوا ماخلن كبيد حدقا درق مفتارو زحبرو مكتل كوميشنر كوميشن مرر حسقات حدقا ايت غبرك زابير ارغاوي استات 800 تاوز تزرعو زرعتي كبه ربح وصا مخانو املكتم بتوسخينتي حدقا درق سعيبو تم حلال حمامات كما استفت قليصم بتمساسالي حدقا برد كبير قدعات مفسحون توم حلافي أرديوم قدم كبل بمسارة تنبيا زقات حدقا درقي أبزي حزقوان سفيح سراحي حتى كمزلو تمركيتلهم أبا استفلالي كبابتات نزقات حدقا درقي صعيبو 3.3 مليون انسسات بزخفة كونتا تتكعت سنة تكلم مخاننون تحبيرهم اتي أبا كلتشحن 15 استفرم سممعو البريتوريا داقماي أبا عبي فتنا كم زعته تقليسم أبا منغو فيدرال منغستن حوحاتن زنبرة بوليتيكا وطري قداي معراب تقراي مملاست مزابلتن قطصر سلطانن نمقدار تساقم خنات كوين اللهم كريتيكال تريتس أبا نحاسة زوصو قمقام اتي سممعك أبا كلتشحن 10 جميرو أبا كبير كللاو كم زعتون حدقا حدش ملو وقي كما زلون قليسم زي دما مستلومي أبا مقال استفسم درون متقعتي تدميرو كنتات تግራይ بقليلو زحلف كم زي كونه يردم هاجراوي بنك إثيوبيا 14 حاسة 500 مليون دولار أبا فلوي جرتا شرف وصاي كما زمدبه تحبيرم تي جرتا $1 ب 160 نطبق للتحد بر بزخونه متن تزازيم تي 500 مليون دولار دما كابتي زنبرت طلب ناي وصاي شرفي استات 700 كما زخونه تغليصم زي سقم تحصرت دولار نمقناسن عداغا شرف وصاي نمرغغعن زعلم ايون تتبحاله أبا كيدي أبا حزبن عداغان كغاطمون زخولو حتوتات أبا مملاس غنا حزون حتو خينو قصيل اللهم روسيا أبا يوكرين بفلاي أبا كيف كابتوم أبا كيناس تمزقبو كبرت زتبهالون أير متقعتات فصيمم اتي متقعت دروناتن بزحات عينتات مسائلتن زحزي تبهيلم أبا كيف أبايتي بيت تمرتي هوسبيتالاتن هساناتن تقوديوم حدشي صبصبات أبا كيفن كبابيان 16 سبات كما زموتن كبر بعن لعلي كم تقودون يقلصو وطري قدوعات قنا ببي ساعتاتو نتلواوتيوم بريزيدنت يوكرين فولوديمير زيلنسكي دما حصرت مسائلات باتريوت نأير مكلاخلي أبا صقم كم زاتو قليصم مس كينات روسيا يوكرين تأساسي دما روسيا حانتي كاب عالم زعبيت أفرايت نداد كوان تخونت أبا وشتاوي عداغاز تفتر حصرت بنزين نمقناس كاب وصاء بنزين كتأتو جميرا لم رويترز أبا 11 نحاسة 18 عامة بدت كاب هند زمسة بوحدو حد سعنت بنزين أبا وشتاوي عداغا روسيا كما زعتوه حبيرم زجارديان دما روسيا كاب هندي بيلاروسن كازاكستانن توسخ نداد مئتاو كما زتدالوت قليصم أبا حد سعنت كاب هندي 68 شح تون بنزين كم زعتوه تحبيرم مخنيات زي حصرت دما أبا مصاري ندادي زتفتر صقم ناي صقنا سراحتن يوكرين أبا مصاري ندادي مخزنات زفصمتو متقعتاتن يوم تباهيلم
ቻይናዊ ኩባንያ ጂቺን ጎልድ ኢንተርናሽናል ኣብ ካናዳዊ ኩባንያ ኣልያድ ጎልድ ኣስታት 9.2 ሚእታዊ ብፅሒት ከም ዝገዝአ ተሓቢሩ። እዚ ምስ ኣብ ኢትዮጵያ ኣብ ከባቢ ደቡብ ሱዳን ዝርከብ ኩርሙክ ጎልድ ፕሮጀክት ዝተኣሳሰረ እዩ። እቲ ምዕባለ ኢትዮጵያ በዘለዋ ናይ ወርቂ ሃፍቲ ኣህጉራዊ ኢንቨስትመንት ጠመተ ከም ዘሎ የርኢ። እቲ ቦታ ግን ምስ ናይ ሱዳን ግጭት ዝተኣሳሰረ ዞባ ብምዃኑ ፀጥታዊ ሓደጋታት ኣለዎ። ሓደሽቲ ኣሃዛት ኣብ 2017 ዓ.ም ኣብ ዓለም ልዕሊ 907 ሰራሕተኛታት ረድኤት ከም ዝተቐተሉ ከም ዝተጎድኡ ወይ ከም ዝተጨወዩ ይገልጹ። ካብዚኣቶም 350 ተቐቲሎም። ጋዛ ብ186 ሞት ናይ ሰራሕተኛታት ረድኤት ኣዝያ ሓደገኛ ቦታ ኮይና፣ ሱዳን ድማ 71 ሞት ተመዝጊቡ። እቲ ዝያዳ ዘስግእ ጉዳይ ኣጠቃቅማ ድሮናት ኣብ ግጭት እናወሰኸ ምምጽኡ እዩ። ሰብኣዊ ረድኤት ንዘድልዮም ሚሊዮናት ሰባት ክብፅሑ ድማ እዚ ዓብይ ሓደጋ ፈጢሩሎም። ሰላም ክቡራት ተኸታተልቲ ሻዶው ሚድያ ናይ ዝዕለት ዜናታት ነቶም ክትከታተልዎም ፀናሕኩም ይመስሉ ነይሮም። ሰላም። ሻዶው ሚድያ ማሕበራዊ፣ ኢኮኖሚያዊ፣ ታሪኻውን ፖለቲካውን ሓቅታት ትግራይ ምስ ዓለማዊ ለውጥን ምዕባለታትን ብስፍሓትን ዕምቆትን ክትድህስስ እያ። እቲ ዝተሸፈነ ክንኸፍቶም፣ እቲ ዝተዘንግዐ ክንዝክሮም፣ እቲ ዘይተመርመረ ክንምርምሮም፣ እቲ ሓቂ ድማ ሓቂ ስለ ዝኾነት ሓቂ ክንብሎ ኢና። ትኩስን ዝተረጋገፀን ዕለታዊ ዜና፣ ዓሚቕ ትንታነ፣ ምርመራ፣ ታሪኽን ሓቀኛ ትረኻታትን ኣብ ሻዶው ሚድያ ንህዝቢ ድምፂ፣ ንሓቂ መድረኽ፣ ንፍትሕ ድማ ቃል ኪዳን። ሻዶው ሚድያ፣ ሚድያ ሓቂ፣ ሚድያ ፍትሒ፣ ሚድያ ማዕርነት። ክቡራትን ክቡራንን ተኸታተልቲ ንሻዶው ሚድያ ተኸተሉ፣ ሳብስክራይብ ግበሩ፣ ላይክ ግበሩ፣ ንኻልኦት ድማ ኣብፅሑ። ሻዶው ሚድያ ድምፂ ሓቂ።